Te quiero corazón. Mi amor. ها ناخذ مكالمة، مكالمة، الو. الو. مرحبا بك. من الله يسلمك وبك مرحبا. ça va؟ الحمد لله وانتوما؟ الحمد لله، من كتعيطي لنا؟ نوال من البليده. نوال، مرحبا بك، مرحبا بالناس. الله يسلمك، تعيش ابراهيم. جيرانك كيفاه؟ شوف، انا je suis du genre la personne اللي تروح لخدمتها تعاود تدخل لدارها، ما عنديش les problèmes avec les voisins. اللي نتلاقى به السلام عليكم، مساء الخير، شغل j'essaie d'éviter le maximum possible. ما كاش كيفاش. ما كاش كيفاش. ما كاش. صح، ما كاش كيفاه، parce que على بالك واش صرالي هذا ال week-end؟ والله شغل انا نقول انايا ويصرالي هكا ولا انني في هذا تكون بالك تشوف des voisins ولا تقول عيب عيب يديروا هكا، بصح يلحق الوقت وين تولي انت فيها. دوك انا في داري لاباس عليا، كاين des voisins جاو كراو فوقنا كراو. D'accord. عندهم نقول لك واحد 5 mois هكا 6 mois. شوف، انا دايما راجلي نصبحوا على العياط، على الدريز، على الخبيط، الماء de partout. انا كل يوم نقول له لا لا، بالك جاوهم ناس، بالك هكا، بالك وقيلا ماهمش وحدهم، الى جاوك des invités ما تقدرش تقول له. تسمحي لي، هادو عائلة ولا couple ولا؟ هما pour un début وقيلا un couple مع deux enfants ولا، ومن بعد s'est avéré بليك وقيلا une douzaine de personnes. 12. L'essentiel الدار دايما عامره. F شحال هذه؟ F 12؟ لا لا، F 3. F 3، 12 نعم. F 3، تصيب كشغل ساكن معاهم، شغل ما تفهمش واش هو سهري فوقك. صح، سمحي لي، انت مول الدار تعرفوه؟ مول الدار اللي كرا؟ احنا مول الدار دوكا ما نعرفوش هو la personne، parce que الدار ça fait longtemps اللي راهي فارغه. دوكا هو lui-même ما نعرفوهش. كي جا الكاري هكايا و à chaque fois يجي une personne جديده، alors ماكش عارف شكون. صح، معليش، هدرتوا معاه؟ راجلك راه هضر معاهم؟ Justement هضروا معاها plusieurs reprises، شغل هكا calmement منا، قالوا لنا non، y a pas de problème، عفايس هكا صغار et tout. قلنا معليش، اليوم غدوه غير غدوه. انا دائما نقول له لا لا، بالك هكا الجيران، بالك حتى ولا يقول لي ما كيش تسمعي، قال لي وقيلا ما كيش تسمعي مليح. انني نسمع ونقول له non، جيب لك ربي وقيلا برا. ولا يقول لي راجلي، قال لي quand même، قال لي راك كي تسمعي واش يصرا فوقنا؟ Non، خلينا. هذا ال vendredi، ما عندهاش، عندها deux vendredis هكا ملي صرات. انايا انا نخدم، j'essaie نكمل كامل les trucs تاوعي jeudi ولا باش نقولوا واحد vendredi يصبح مريح le week-end ومع دارو، شغل لاباس. Alors 6 heures du matin نفطنوا على les barreaux، شغل واحد شد un truc هكذا حديد ويخبط فيهم. ال bâtiment كامل يتزعزع، ماشي غير احنا اللي تحتهم. استنى شويه، قعد يقول لي راجلي شوفي هكا منا، c'est pas faisable، واحد vendredi حاب يريح شويه واحد. بصح واش يديروا مع ال barreaudage حتى تصبح؟ ما فهمتش. C'est des enfants يخبطوا في ال barreaudage كاع واش كاين. 6 تاع الصباح. دوكا حنا دوك يحبسوا، دوك يحبسوا، دوك يحبسوا، ما كاش. انا قاعدة نصيب في les astuces باش ما نهضرش معاهم. ومن بعد قلت لها هين عليك يا بليس، درت خماري وطلعت، قلت مساء الخير، مساء الخير، صباح الخير، ماشي مساء، صباح الخير. قلت لهم سمحوا لي يا ودي راني خدامه وانا ماذا بيا شغل ال vendredi هكا نريح، très très calmement. انا déjà صوتي ما كنتش نسمع. خرجوا لي ثلاث نساء كلاوني. ايه، parce que غنيمه، طلعت لهم شغل طبق شهي، طلع لعندهم للدار معاهم نقاه نقاه، وانت هكذاك عاقلة وكذا وحنينه ورزينه، وطلعتي مع نقاه نقاه، c'est normal. افيك قال لي mon mari، قال لي والله ما سمعت صوتك كي كنتي تهضري، قال لي ما قدرتش نسمعك انت واش راكي تقولي. بداو يعيطوا عليك؟ بداو يعيطوا عليا، وانا suis malade باش عندي maladie هكايا، شغل راجلي يخاف عليا. Bien sûr. طلع les escaliers هكا، قال لي حطي حطي هكايا، قال لي هذو ماشي تاع اللي تهضري معاهم، خاف. و c'est vrai. عبالك ناضوا ليه d'une façon، وهما c'est des personnes اللي لابسين حجاب طويل et tout، برا خرجوا بواحد la façon. واحد les mots. Dommage que هاد la catégorie تاع الناس اللي يخسروا l'image تاع d'autres personnes، c'est dommage، والله العظيم غير c'est dommage. هذه حقره. هذه حقره. تسمى نقدروا نقولوا بلي لحقنا وقت وين الجار ولا حقار. ولا حقار. صح. Voilà، دوكا انا j'essaie le maximum possible باش قلت كاع واش كنت نقول له، لا لا خلي ولا لا هكا. دوكا est-ce que la gentillesse تاعي ولات لي faiblesse؟ يا مدام شوفي، دوكا ولات حاجة سهله، دوكا واحد يجيبها بلسان حلو، الا ما مشاتش باللسان حلو، انت كي عاقلة ما تقدرش تجيبيها بالخشانه، يبقى غير القانون. يبقى القانون. هذا ما كان، كي تجي الكاميو تاع les gendarmes يصدم ويطبطب عليهم، ما تقدروا داك تشوفي الفرق. Voilà. هذا ما كان. ودوكا ولينا نهضروا هكا ولا هما يقولوا لنا نجيبوا لكم خاوتي، احنا ما نهضروش هذا. معليش. Le genre de هذه حقره هذه، معليش، بصح كاين قانون، تجيبي خاوتك، هذه c'est des menaces، ولكن كي تلحق لدار الشرع، كي تلحق الشكوى، تما تبدل الامور، parce que هنا راهي حقره. لو كان قلتي لي يديروا الحاس منا ما نقولكش، ولكن القانون كاين toujours قانون، parce que même كي يصرا واش يصرا يقولوا لك علاش ما جيتيش لعندنا، وعلاش ما قلتيناش، وعلاش ما شكيتيش. Voilà، ومن بعد ولينا نخمو هكا، ولينا نقولوا بلي دوكا نشكو، ما عندناش une autre solution. حنا ماشي تاع مشاكل. انا ملي سكنت في الدار ما كاش اللي يسمع صوتي، ما كاش اللي شافني. ما ندخل لداري محطة راسي، نخرج pareil. La voisine اللي قدامي خرجت، قالت لهم هذو الناس اللي قدامي لويس في حياتي ما سمعتهمش، قالت لهم نعلو بليس ماشي هكذا. بصح الغلطة الاولى و la faute principale، la faute تاع مول الدار. مول الدار ثاني une personne، parce que كان قال لي مولا بيتي بليك مول الدار ماشي une personne ثاني، ماشي عبد ليه، parce que ماشي دارو الاولى وقيلا مخلينها له، هو كاريها الناس وقت اخرين. En plus هو ثاني ماشي تاع اللي تهدر معاه. واش راح ديري؟ الصبر وخلاص. كما قلت لك انت، بعد ما مناساوك وبعد ما يعني كريساوك، تقدري يعني تروحي تشكي بهم وتجيبي حقك، هذا ما كان، parce que هنا حقره. هذه هي la solution اللي بقات لنا خويا ابراهيم والله. دوكا ما فهمش، دوكا واحد باش يعيش في هذه البلاد لازم يكون عنده خاوته، لازم يكون لازم تكون تشبه لهم، قلت ما له فهمتش انا والله العظيم. دوكا واحد يمشوا شغل ويليام ولا شغل les complots منها، لا، كاين ناس ولاد فاميليا، كاين ناس حقني، كاين ناس اللي يحشموا، علاش؟ و en plus فاش تغيظك يعني يحقروا toujours، انسان كيشوفوه عاقل يزيدوا يحقروه. عاقل. قلت له لو كان الراجل، قلت له لو كان خرجت من الباب نعاطي de la même façon. Mais c'est pas ta nature، mais لو كان ماهمش هضروا معايا. Mais c'est pas ta nature، ما تكاش كيفاه، ما تقدريش يعني تكوني mauvaise وانت الله يبارك، ما تقدريش تكوني الله mauvaise. يسلمك، الله كاش يسلمك كيفاه. خويا ابراهيم. De toute façon كاين ربي مهما سبحانه يكون سبحانه. والحقار يخلص. والله قعدت la journée وانا نصفق وحده، قلت له c'est pas normal، ما حبش يجوزني الحال. ما تعمريش راسك بهم، ما تعمريش. والله حسبي الله ونعم الوكيل. هذا واش ما كان. نقول لك؟ هذا ما كان، ربي يخلص. كلها وكاين ربي يلتها يتولاه. وما تنسايش كاين قانون اللي يحميك. اه خويا ابراهيم، ما هذيك هي la solution اللي خلاص بقات لنا. كاين قانون اللي يحميك، اذا انت بالهضره وبلسان الحلو وبالحكمه ما قدرتيش تفري هذا المشكل، شتي روحك بلي ما كيش قادرة تحلي هذا المشكل بالعقاله تاعك، يبقى القانون اللي يحلها بيناتكم، parce que الحقره ماشي مليحه. انا قلت له المولا بيتي، قلت له les négociations كاع حبسوا في الوقت اللي خرجوا وسبوني فيه. قلت لهم كانت تقول لي معليش يا سيدي وسيها فيا ولا، وكنت نسكت نغلق باب داري وما نزيدش كامل نروح ليها. قلت له نهار اللي سبوني وخرجوا داروا لي هكذاك، قلت له تما حبسوا les négociations، c'est bon. Oui، معليش، ربي معاكم. مازال الحس شويه، مازال. دوكا depuis شوية شويه، ما حنايا ماناش انا نسيو ال maximum possible ما نزيدوش نواسو، parce que ولا torture morale كيما قالت اللي قبلي. الا تبقى لاتي لهم واش راهم دايرين شغل، خلاص تولي obsédée بهم، تحكي غير عليهم، تتخمم غير فيهم. C'est vrai، déjà. كي يكون لاصق فيك ما كاش كيفاه. هم الدنيا ويزيدوا لنا هما. والله يا خويا ابراهيم والله. اسمعي الاخت، ودوكا عباك sûrement يسمعوا في الحصة تاعنا، دوك يهبطوا يطلبوا عليك هكذا، تشكي عند اغباء، نزيدوا الحس، ها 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 ها, ها. ال baroudage على 5 تاع الصباح. شوية ما شوية يشلوا. يعطيك الصحة الاخت، ربي يعطيك ما تمناي. يا ابراهيم، والله غير يعطيك الصحة على l'émission تاع اليوم، طليت لي على قلبي. الله يسلمك، ان شاء الله كنا نحينا لك على خاطرك. يسلمك خويا، الله يعيشك. الله يسلمك، يعطيك الصحه. Eh oui، eh oui، رانا في الوقت وين الجار يقابر العيبه، eh oui، يشوفوها عقل ياكلوها. بصح الحمد لله مازال ولاد فاميلي على كل حال، وحكينا حكينا حكينا بصح.